അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. അല്ലാഹുമ്മ സ്വല്ലി അലാ സയ്യിദിന മുഹമ്മദിൻ വഅലാ ആലിഹി വസ്വഹ്ബിഹി വസല്ലിം. ഏറ്റവും സ്നേഹം നിറഞ്ഞ പ്രിയപ്പെട്ട ആഷിഖീങ്ങളെ, ഇന്നത്തെ നമ്മുടെ 1000 സ്വലാത്ത് മജ്ലിസ് ആരംഭിക്കുകയാണ്. അള്ളാഹു നമ്മളിൽ നിന്ന് പരിപൂർണമായും സ്വീകരിച്ച് അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. മുത്തഹബീബ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങളിലേക്ക് ഇഷ്ക് മദീന കുടുംബത്തിലൂടെ സ്വലാത്തിലൂടെ കൂടുതൽ അടുക്കാനും അതുവഴി അള്ളാഹുവിൻ്റെ പൊരുത്തവും തൃപ്തിയും ലഭിച്ച് നാളെ ജന്നാത്തുൽ ഫിർദൗസിൽ മുത്തഹബീബ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങളുടെ കൂടെ ഒരുമിക്കാനുമുള്ള ഭാഗ്യവും അള്ളാഹു നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ആമീൻ യാ റബ്ബൽ ആലമീൻ. പ്രിയമുള്ളവരെ, ഇന്ന് നമ്മൾ ചൊല്ലാൻ പോകുന്ന സ്വലാത്ത് അതിമഹത്തായ സ്വലാത്തുൽ അംബിയ ആണ്. എല്ലാ അംബിയ മുർസലീങ്ങളുടെയും പേരിലുള്ള അതിമഹത്തായ സ്വലാത്താണ്. അല്ലാഹുമ്മ സ്വല്ലി അലാ സയ്യിദിന മുഹമ്മദിൻ വഅലാ സാഇരിൽ അംബിയാഇ വൽ മുർസലീൻ. അതിമഹത്തായ സ്വലാത്താണിത്. ഈ സ്വലാത്തിലൂടെ അള്ളാഹു നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും അംബിയ മുർസലീങ്ങളുടെ പൊരുത്തവും തൃപ്തിയും അള്ളാഹു നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. അവരുടെ കൂടെ നാളെ സ്വർഗത്തിൽ ഒരുമിക്കാനുള്ള ഭാഗ്യവും അള്ളാഹു നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ഒരുപാട് സഹോദരന്മാർ പ്രത്യേകം ദുആ ചെയ്യാൻ വേണ്ടി ഏൽപ്പിച്ചിട്ടുണ്ട്. അള്ളാഹു എല്ലാവരുടെയും എല്ലാ ഹലാലായ ഉദ്ദേശങ്ങളും പൂർത്തീകരിച്ച് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. എല്ലാ അസുഖങ്ങളും അള്ളാഹു പരിപൂർണ്ണ ശിഫ നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ദിവസവും 1000 സ്വലാത്ത് പതിവാക്കാനുള്ള ഭാഗ്യവും അള്ളാഹു നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. മരണം ഹൈറാകുന്ന സമയത്ത് കലിമത്തു തൗഹീദ് ഉറക്കെ ഉച്ചരിച്ച് സ്വർഗം കണ്ട് മരിക്കാനുള്ള ഭാഗ്യം അള്ളാഹു നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും നൽകി അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ആമീൻ യാ റബ്ബൽ ആലമീൻ. നമ്മൾ ഇന്നത്തെ സ്വലാത്തിലേക്ക് പ്രവേശിക്കുകയാണ്. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا
سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا
سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد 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 اللهم صل على سيدنا محمد
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على
على سيدنا محمد اللهم صل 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 على سيدنا محمد
محمد اللهم صل على سيدنا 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 محمد
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل
صل على سيدنا محمد اللهم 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 صل على سيدنا
سيدنا محمد اللهم صل على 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 سيدنا محمد
محمد اللهم صل على سيدنا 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 محمد اللهم
اللهم صل على سيدنا محمد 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 اللهم صل على
سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين بحق صلى الله
على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم بحق جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.